كل اللي ما تسمحلوش في الميدان الفني، يعني غلطت معك غلطه دوك مازال تحرق. Non، ما عندي حتى problème مع واحد. واحد هكا غلطت معاك ولا؟ Non، ما عندي. يعني بالك حقرك ما امنش بيك في البداية، كاع عندنا هكا anecdote نعقلو، كاين des fois بديت معاه بالك ما امنش فيك، ما استحقرك. استحقرك كما قال لك. الله. جبتها هذه من كتاب التربية المدنيه. ولا بعد. Bon، ما عندي حتى انسان. كاين واحد باه توسوس مني، ما بصح normal نقولها له. اللي قلتها معاه من بعد؟ ما لقيتهاش معاه. شكون هو؟ خاساني. محمد خاساني. محمد خاساني. محمد. تو توسوس مني. صرا بيناتكم malentendu؟ نقدروا. Non، في émission تاع سفيان داني كنا ندسرو، والحمد لله وحم هضر فيه، بالك هو سمع جهة واحدة اخرى باش قالوا له هضروا عليك، وكنا انا محبون وغاز كنا جماعة وهضرنا. لامك؟ Normal désabonné بلا ما درت له سبه وما هضرتش معاه. كي شافك كنت في émission. هضرت معاه. لا لا، شوف. توسوس مني والله normal اخويا، انا مازال m'abonné، انا مازال m'abonné. شوف. لا لا، موح. انا نعرفكم في زوج، انا نعرفكم في زوج. لا لا، موح انسان انتيك. واش راح يقول الاسلام؟ انت نعرفك ومحمد نعرفه من زمان، انا سملاح وانا سملاح، انا نضر سوء تفاهم. حنا كابوتشينو ما نديروش الخلاط والمشاكل، نحبوا نعاودوا نصالحوا بين les artistes. هذاك موح خاساني حار في الخدمة وحار في les réseaux، c'est normal. بالك رياجة. هي موح خويا موح، انا قلتها لك. سمير كلمة محمد داي على بالي توصل له فيديو. انا خويا نحبو ونعزو. مازال m'abonné. هو désabonné. Normal، غير normal. محمد عاود abonné. لا لا. علاش راك دير هكا؟ لا، problème. انا انسان يتوسوس مني يهضر لي في وجهي normal، بعث لي message قول لي يا سامي هضرت فيا normal. انا راني sûr مور هاد l'épisode تاع كابوتشينو راح تترونجاو في. البريفي. موح انتيك موح. حنا خاوت، حنا خاوه، خصنا نتلاقاو. Impossible زعما نهضر في انسان في بلاطو. اللي هو المجال تاعك تعاود غدوه تلاقى به. لا، هذه ما كانش منها. لازم يعاود يشوف الحلقة اشنو هضرنا فيه. وكاع même كي انا كي سفيان داني كي موح كنا كاع جماعه، وكان موح كنا كاع l'équipe كنا نهضر في émission، ما هضرناش عليه، هضرنا عليه بالخير، ça va، باش توصلوا له message. وهذيك الضربة في نشفى، هذيك الضربة كنا نونجيسيو l'émission هذه، هو كان عنده spectacle في الجزائر. مور spectacle باش واش قالوا له؟ قالوا يوم هضروا فيه في الاذاعة ومنا ومنا ومنا. Non، jamais، impossible نهضر في واحد في ال domaine تاعي. هو انسان ناجح، ما واش خاطر. هذه. حنا نتمناو ان شاء الله مور هاد l'épisode تصفى بيناتكم. على بالي بلي غادي تصفى parce que انت انسان طيب وهو انسان طيب. والله يا زهر، والله بدنا نسمع كواليس يجي يحكوا لي، بصح normal خليها في قلبي. ما نتلاقى به سلم على انسان، انا بيبلي يهضر فيا، بصح normal عادي عادي.